البنات اليوم كما شفتوا في الفيديو غادي نجرب معكم هاد لاباليت هادي ديال ميك اب ريفولوسيون. كنت وريتها لكم في لو اول اللي فات، ولا لي كولور ديالها دايرين بحال هكذا. عمرني ما جربتها. كتشوف فيها هي لي تخاص ديال الصبعان، درتي دي سواتش بيديا ما عمرني ما كيت بها. دونك غنجربوها اليوم. انا ديجا درت ماكياج ديال لو طون ديالي، دونك بقى لي لو ماكياج دي زيو ولو روج ا ليفر. جي تري انفي دوتيليزي هاد لي كولور لي في لو طون ان بو مينت. هاد لي كولور هادو. دونك on va voir ce que ça va donner. دونك غادي ناخذ هاد البانسو هذا اللي كيكونوا اللي كيكون لي بول ديالو مجموعين. وغادي ناخذ عرفتي فاش كنشوف هنا في الكاميرا كيبانوا ليا بثلاثه بهم بحال دونك سي بور سا خصني ندير بحال هكا باش نعرف اش من لون بغيت واحد نوريكم. دونك غادي ناخذ هاد لا كولور اللي سميتها كريستال. نصحكم الا بغيتو تكون البيغمونطاسيون عاليه تستعملوا فاغ، تستعملوا بانسو اللي يكونوا لي بانس اللي يكونوا لي بوال ديالهم مجموعين، اي بي عاد تجيو استومبيو لي بور بان اوتر بانسو. ما عرفتش البيغمونطاسيون ديال هذه كيفاش دايره، مي اون فا فوار. كما كتشوفوا pour une couleur pareille vraiment pigmentée. بصراحه pour le moment pigmentation rien à dire. غادي نشوف فاش نجي استومبي كيفاش غادي يتخدم ليا لو فار من بعد. غادي ناخذ دابا واحد البانسو يكون فلوفي بحال هكذا، وغادي ناخذ هاد اللون. ويلي كيبانوا لكم كاع الالوان بحال ها نتوما. انا خدمت بهذا ودابا غادي ناخذ هذا اللي هو كيبان هنايا بحال هو، ولكن هذا بحال خضر عليه شويه. هذا غادي شويه لو بلو، ولكن هذا خضر عليه شويه. غادي ناخذ شويه في البانسو ديالي اي بي جي ستامب لي بور. النص ديال البانسو ديالي في الخوا والنص ديالو في اللون باش يبقى عندي داك لو ديغرادي. جون بروفيت باش نقول لكم كالكو تكنيك، حيتاش في انستغرام جي با لوكازيون انني نشرح لكم كاع داكشي اللي كندير. vous voyez des tutos هكا vite fait, donc j'en profite. صراحه كيتستامباو rien à dire صراحه rien à dire pour le moment. قبل ما نزيد نخدم الكخو غادي نعاود لا ميم كولور غادي نديرهم لتحت. دونك نبدا بهذا الفير. Je prends la couleur la plus foncée. هنايا ils sont poudreux quand même, et je viens définir plus le creux ديالي. خديت ان بانسو صغير عليه كما شفتوا من الاول. شاك كولور درتها بان بانسو ديفيرون باش فريمون لو ديغرادي ديالي كيبقى مزيان، ما كيتخمزوش هي الالوان في لي بانسو، وكيبقى كل لون هو النيت اللي خديت في الاول، ما كيتخلطش مع الالوان الاخرين. ما عرفتش واش طرحت مزيان. غناخذ هاد لو بلو بترول اللي عندي هنا et غادي نديرو en petite touche juste pour foncer un petit peu parce que l'akhor جاني شويه ماشي assez foncé كما تخيلتو. دونك خديت هاد لو بلو اللي غادي نفونسي به هنا. et pour donner واحد البروفوندeur le regard ديالي. من بعد غادي نجي استومبي بلا كولور اللي كنت درت في لو كرو ديالي اللي هي هذه، استومبيتها بهذا. دونك اجي استومبي ان فيت جيزيت واش نخدم بهذا ولا بهذا. جو سي كو طول الموند في هاد الوقيته
tout le monde est à fond dans le look monochrome اللي كلشي في la même couleur mais I don't know تشهيت ندير هاد اللون هذا باسكو جو سي كو المينت هاد لي طون كيجيو معاهم زوينين هاد لي كولور غادي ناخد كيما قلت لكم هاد اللون جو سي با جيزيت واش ناخد هذا ولا بون جو بران celui là et je pense غناخدو بيدي خديت ان بانسو باسكو جو في ان تروك بريسي وبصبعي ما نقدرش نوصل لي كوان اللي بغيت ندير فيهم شوفوا بنات بالبانسو سي بلو بيغمونتي كو بصباع فكروني في لي فار هدى بيوتي عرفتي دوك اللي ما كيتهزوش في لا باليت روز جولد مي سولوي لا مي سولوي لا كيتخدم مزيان بالبانسو الاخر بقى معاه بصبعك بالبانسو مشكله كيما درتي معاه مشكله بحال هاد لي فار باش ما يديروا لكمش دي شوت كيما شفتوني كنهز لي بيغمون عندي في البانسو جو لو بلاص بحال هكا كنحطو اي كنحاول بحال كنملس فوق العين الا جيت بقيت كندير بحال هكا مع هما اصلا تري ماشي سنسيبل مي تري فراجيل كيتفرتو دغيا تحت العينين دونك كنحط البانسو اي بي كنملس هادوك ما عرفتش كي جاكم مي جاتني باللي لارموني دي كولور avec ma robe c'est le top البنات دايوغ الا عندكم شي استوس باش تحيدوا شي طبعه قولها ليا باسكو هاد الكسوه هادي عندي مطبعه من اللور جو سي با باش طبعت واحد النهار درتها في الماشينه لافي خرجوا لي فيها واحد الطبايق قهويين في الظهر درت لهم هذاك عرفتوا داك فانيش الكونسونطري كيحيد لي طاش ما حيدهمش ليا مزيان وباقيين شويه هنا اللور دونك لبسها اليوم حيت جو سي كو ما غاديش تبان فيها الطبعه من اللور الا عندكم شي استوس كيفاش كتحيدوا الطبايع من الحوايج قولوا لي في لي كومونتير جو في اسيي باسكو ديك السوا عزيزه عليا و سيتي اون انسيان كوليكسيون ديال روكسي ما غاديش نعاود نلقاها باش نبقاو في لي ميم طون غادي ناخذ هاد لا كولور هادي اللي هادي ايريزا بلوتو ايريزا ماشي بحال الاخرى لا تيكستور ديالها ماشي بحال الاخرى سي ان دوري ان بو اونيك فحال فيه دي بتي بارتيكول في الغوز ماشي غوز جولد عرفتي كيبان لكم كيفاش داير هو دوغي ولكن ماشي توطافي دو دونك فوالا جو بونس كو سي بون بور لو ماكياج ما غنزيدو والو غادي نمشي ندير عرفتي ندير كحل في الكحل كنت نتمنى كون كان عندي شي كرايون كنت غيعجبني كون عندي شي كريون شي كريون بقيت كنعرف نهضر شي كريون شي قلم في هاد اللون كون درتو هنا مي غادي نجرب واحد اللعيبه غادي نكحل بالبيض اي بي غادي ناخذ فار بيير وغادي نديرو فوق اي غادي ندير لي فوسيل وعاد نرجع لكم كمسا او روج على لافغ كمسا نقول لكم شنو رايي في الباليت فوالا لو لوك فينال درت دي فوسيل حاولت ندير شويه د الفار بيير هذا فوق ان كرايون بلون ما بانش بزاف جو دو اشتي دي كرايون ان بو بايتي في لي كولور باسكو جو تروف كو سا دون اون توش زوينه لو لوك بالنسبه للبنات اللي سولوني على الروج على لافغ جو سوي ديزولي ما كايناش شي ريفيرونس باسكو في الاول كنت باغا ندير هاد لا ريفيرونس ديال ماك تويغ اي فاش درتو بان ليا غوزي بزاف بارابور الماكياج وانا نزيد عليه هاد البيج هذا ديال سيفورا هذا بيج كلاسيك نمره 2 دونك بون يمكن لكم تخلطوا ديروا ان نيود بيج ولا تخلطوا دو روزي مع ان نيود ان بو بلو ان بو كلير دونك فوالا هذا هو الريزولطا ديال الماكياج مع لي فوسيل
واخا صراحه انا في الايام العاديه ما كنديرش لي فوتي، كندير غير ماسكارا سي جوست بور لي فيديو او لا كنت نصور شي فيديو في انستغرام. الباليت واعره، هذه حسن من الاخرى اللي كنت جربت اخر مره. عجبتني بزاف. سي دي كولور اللي كيما تكونوا عارفين سي دي كولور تري طوندونس هاد الوقيته هادي، اي سورتو مع البرانطون ايتي. ننصحكم بها بصراحه 100%. جو بونس دايره بشي 11 اورو ولا 10 اورو فاصله لا شي حاجه جو بونس. مازال بغيت نجرب هذا، عرفتي هذا لي كولور ان بو بلوتي هكا اللي مغلوقين. مهم ما هذه سي سور مازال غتشوفوها بزاف لي توتو بزاف لي توتو في انستغرام. نتمنى يكون هاد لو لوك اللي درت لكم عجبكم وتكون عجبتكم حتى لا باليت، ونكون جو vous ai donné envie de l'acheter. علاش لا. ما تنساوش تمشيو تابعوني في انستغرام، جو بارطاج با مال دو تروك معاكم شاك جور، وتما فين كندير لا بلوبار دي توتو. الا عجبتكم لا فيديو عاونوني بلي بوز بلو، وما تنساوش تابوناو الا كنتو جداد في القناه. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.